اجي نوريك كيفاش تصايب SaaS application بحال هادي فابور، غير بجوج ديال ال tools اللي ممكن تبدا تدخل بها الفلوس. والحاجة اللي واعرة هو انك ما غاديش تحتاج تسطر واحد ديال ال code. ال app كما كتشوفوا كتعطيها تصويره ديال الماكلة ديالك، مثلا واحد الطبق رئيسي مثلا انت باغي تاكلو، وفي ثواني وبفضل الذكاء الاصطناعي كتعطيك ال ingredients او المكونات بالتفاصيل، كما كتشوفوا شحال فيها ديال ال calories، البروتين، ال carbs وال fat وما الى ذلك. الاداة الاولى اللي غادي نحتاجوها سميتها Lovable، هي واحد الاداة مشهورة واللي هي غادي تبني لينا الواجهة او ال front end ديال ال app ديالنا بحال كما كتشوفوا هنايا. donc اول حاجة غادي تمشي لل community ديالنا او المجتمع ديالنا اللي عندنا في Skool community. donc غتمشي la partie ديال SaaS Lovable، وغادي تكوبي هذا ال prompt كما كتشوف هنايا، غادي تكوبي ال prompt كاملة وغادي تباسيها Lovable. donc هنا من ورا ما تعطيها ال prompt كاملة كما كتشوفوا هنا، تجينيري لك هاد l'application هنا كما كتشوفوا راها خدامه 100%. جربناها دابا بواحد ال test. donc هادي هي l'app ديالنا AI powered nutrition analysis. دابا خاصنا العقل المدبر او ال brain ديال ال app ديالنا، يعني تمام. هنا فين غادي نخدموا بالاداه الثانية واللي هي n8n. donc n8n مشهورة بالاتماتا وشرحناها déjà في ال community ديالنا. هذا ال workflow اللي كتشوف هو اللي مسؤول على كل شيء، هو اللي كيشد الصورة كيحللها باستعمال الذكاء الاصطناعي وكيرجع لنا المعلومات كاملة. الا بغيتي حتى انت تدخل لهذا العالم وتتعلم كيفاش تبني applications ناضيين بحال هادو، تكون وسط مجموعة ديال الناس اللي بحالك كيتعلموا ويطبقوا، فاجي عندنا المجتمع ديالنا في Skool واستافد معنا، ونتمناو التوفيق للجميع.